اه. Il était minuit. اها. شربت الحليب هذاك تاع البوشيطه اللي معمر بالماء وشعل التلفزيون، كنت نزابي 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 ونطيح في les infos تاع الجزائر. تحت واحد السيد، سبحان الله، تقول خرج من القبر. هادو تاع minuit منين تجيبوهم؟ شفتو هدا، شفتو يحكي على التقشف، حكمني القيا حاشاك، تقشف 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 التقشف. علاش؟ En français déjà ça passe خويا حسن، l'austérité شكون؟ تقشف تقشف، هبلتونا بالتقشف. C'est pour ça درت هاد الرقصة الفولكلوريه تاع اللي سميتها رقصه التقشف والميزيريا. التقشف والميزيريا، صح. وعندك حل للازمة بهذه الرقصة هذه؟ شوف، انا j'ai beaucoup de propositions، ما على باليش est-ce que الحكومة راح يسمعوني. عندي la première proposition، علاش اعضاء الحكومة كاع ما يلعبوش اللوطو؟ يلعبوا كاع اللوطو ويربحوا دراهم. عندنا الرهان الرياضي الجزائري. الرهان الرياضي الجزائري، يلعبوا ويربحوا دراهم، comme ça حك تربح، نربحوا دراهم باش نقضيو على الازمه. عندي une autre proposition، قالوا لك خلاص le gaz. كاين الكازوز، علاش ما نخرجوش الغاز من الكازوز؟ C'est pas normal. Et puis لا كانت تهردت كاع نروحو نستعمرو تشاد، علاش ما نروحوش نحقرو تشاد هكذا par exemple؟ انا c'est une bonne proposition. ولا يعني سمعت l'affaire تاع 2016 يطلع l'essence. لكن الشيخ l'essence يخرج من البترول والبترول راهو طايح، كيفاش؟ Comment ça se fait؟ وتزيدوا الحليب، والحليب علاش يزيدوا الحليب؟ واش دخل البقر في البترول؟ داروا la grève، قالوا مو ما نعطيلكمش الحليب، هيا خليونا tranquilles، voilà. Bon، فهمنا برك انت كفنان واش تقدر تجيب للبلاد؟ شوف خويا، انا كيف كفنان يعني قاري، على بالي باللي الاسرة هي الخلية الاساسية لتكوين المجتمع وتثري viva l'Algérie. À partir de ce moment-là décidé ندير les spectacles وين كاين الغمة في la poste، غاشي كيروحوا يشطحوا مغمومين، ماشي ministre مغمومين. ندخل la poste نحي الغمة في la poste، في la banque، كي يدخل غاشي la poste يدخل لهم مازال ما دخلتش la paie. Donc نحي الغمة الغاشي كاع، تنحى لهم الغمة في les banques وكاع. وديسيديت نشطح في العراس، bien sûr comme tout le monde نشطح في العراس، mais aussi في الجنازات. دير المرافقة انت. نعم، المرافقة، شغل أنا هو رفيق الحومة، شغل أنا نرافق الغاشي. علاش حنا نشطحو غير نشطحو في الجنازات؟ مات عمر، مات عمر الله يرحمه، علاش ما نشطحوش؟ علاش الشعب يتضارب؟ Par exemple جوج يتضاربوا في l'autoroute، au lieu يهبطوا من الطوموبيل ويتضاربوا يشطحوا. شبيك خويا؟ علاش؟ واش درت لي؟ درت ال coup de phare خويا. علاش ما نشطحوش pour éviter la violence خويا حسن؟ من غير شطيح ورديح، وشنو هي المشاريع تاعك؟ انا كيما مدام عمري je souligne بلي la danse مقبله هذيك تاعي جاتها لي. En dehors de ça حنا الفنانين نخدموا غير في les occasions مدام كيما على بالك. Donc عندي un spectacle ان شاء الله le 8 مارس سميتو رقصة المرأة الجزائرية، يعني deuxième chorégraphie. عندي un spectacle. Bien sûr. Oh, sponsor officiel. Le 21 مارس عيد الشجرة. عندنا أول ما عيد العمال سميتها رقصة النوم. أما يعني عيد الأضحى رقصة الكبش. اليوم العالمي للتصحر واش ديري؟ التصحر. الرمل الرميره وتجي عندنا الارض. Voilà، يولي شعري يولي sec، هذا ما كان. اما في الاعياد الوطنية عندنا رقصه الرجله. Voilà، هادو هما les projets تاوعي. كلمة اخيرة. يعني نتوجه en direct هنا في هذه الكاميرا، شوفي. هذيك. شوفي، حبيت نهضر مع التقشف. شوف خويا التقشف، علاش ما تخطيناش؟ ولي البلاد كاليونان، علاش ولي البلاد كاليونان؟ راهم عندهم ارخميدس، حنا ما عندنا والو، عندنا غير الغمة حتى الايام منا. حنا ما نموتوش les Algériens، مازلنا واقفين. هيا la danse. هذه في خطر حسن معلي. قال على خير. كمال عبدات، la scène de كمال في الجزائر ما تزايدش. يعطيكم الصحة، بقاو معنا راجل.